ممتاز. دابا كاين البرد، كاين الشتاء، ياك؟ الرواح، انا اللي تنهضر معاك وراس روحت. Alors اشنو هما الاعشاب اللي خاص؟ نبداو بالاطفال، هما الاولانيين. Donc العائلات، les parents تيكونوا عندهم مشكل مع نبداو من الصغر للكبر، حنا غاديين. اذا اول حاجة الدراري الصغار، bébé et enfant، donc الرضع والاطفال. تروح لينا عندو السعله، تيكحب، ياك؟ اش خاصنا نديرو؟ واحد من احسن les sirops à fabriquer، نصوبوه في الدار عندنا حنا، ساهل، فعال، ممتاز. اشنا هو؟ غناخذوا اللفت الابيض. يا سلام. غنحكوه، غندردرو سنيده فوق منها ونحطوه في البلاكار، نغطيه ونخليه واحد 2 ولا 3 سوايع. نفس الكمية ديال اللفت اللي عندنا ابيض غتعطينا ال sirop. غناخذوا غير الماء ديالو، الماء ديال غير اسمع خوك. هكذا. انا راه مغربي بحالي بحالك، راه اسمع خوك. زيد. وما تنبغيش الضياع وداك الشيء. نصفيه، نديرو في قرعه. هذاك اللفت اللي بقى لتحت لاش نلوحو اخويا؟ داك ناكلو، انا اللي كبير، ياك؟ هكذاك. ندير في راسي خير حيت في بزاف المنافع. مثال بسيط، غير الاسبوع اللي كنا راه هضرنا على زريعه اللفت فاش في القوة الجنسيه. Donc راه غينفعنا بزاف د الحوايج. دابا تنهضروا على la toux، على السعله، وجبدنا les navets، اللفت. Alors حكيناه، دردرنا سنيده، خمرناه وخليناه واحد 2 ولا 3 سوايع في بلاكار. حلينا، غنلقاو نفس الكمية اللي عندنا ديال اللفت عطاتنا ال sirop. صفينا داك ال sirop، درناه في قرعه. ولدي الصغير نعطيه معلقه صغيرة على كل ساعة مكانه، وشوفوا ذاك النهار اللي في صدرو كله غيخرج. C'est aussi un expectorant، يخرج النخيمه وداك الشيء كامل وغيهدن لينا ديك السعله. هذا النوع الممتاز. Bien sûr العسولات كلهم، كاع العسل راه نافع، العسل، العصير حامضه، واحد un clou de girofle، donc قرنفله وحده وربع معلقه ديال القرفه، فعاله ممتازه. غير هذه القضية وصالحه حتى les angines، الحلقم وكل شيء. من نكملوا، alors هاد الوصفة ساهله اللي هي ديال اللفت، ما فيها حتى ضرر. ممتازه. Alors هادو دراري صغار. شحال الكمية جمال؟ شحال الكمية والمده؟ عينيك ميزانك. مثال بسيط، خديت جوج الفتات، حكيتهم، ياك؟ دردرت، صبرت، غيعطيوني شحال؟ غيعطيوني تقريبا واحد الكاس. هذاك ال sirop largement suffisant ديال النهار كله، معلقه صغيرة على كل ساعه. ها هو هذا النهار، الغد نحط واحد اخر مثلا. علاش ندير في الثلاجة ولا اش خاسر؟ ياك غير لفته ولا جوج. الغد نحك جوج، نحكهم. وقت ما احتاجيت كنعاود ثاني نزيد. ونعاودها من الجديد كل نهار. نبدا انا بالوصفات اللي تعجبوني واللي ساهلين واللي كاينين في كل دار. اختصاص البروديه، اختصاص بزاف د الحوايج، mais اول حاجة اختصاص البروديه، وتنفضل دائما الوصفة المذكورة في القران، اللي هي اشنا هي؟ قلنا العسل. والتين والزيتون، والزيتون. هي الاولى ومن بعد وفومها. Donc التين، الشريحه، زيت الزيتون والثومه، نفس الكميه، خدينا رابعه رابعه رابعه. Donc 4 يترو ديال زيت الزيتون، رابعه ديال الشريحه، رابعه الثومه. بخرت الثومه والشريحه، قشرت الثومه، طحنتهم في mixeur، خويت عليهم الزيت البلديه، عطيت العافية بالمهل، تبخرت الرطوبه، بقى ذاك المعجون. عمرت القراعي، حطيت جوج ولا قرعه ولا جوج على حسب الكمية الكبر ديال القرعة في الثلاجه، وحده حطيتها قدامي، معلقه صغيرة قبل الفطور، الغداء، العشاء، النعاس، راه الرحمه. مزيانه للدراري. مزيانه للدراري. جمال. اسمع بلاتي. عاود هذه الوصفه. بالله خليني نكمل بعداك، الله يرحم الوالديك. Alors الثومه، قلنا تقرير ديال les États-Unis باللي l'ail est un antibiotique naturel 100 fois plus puissant que l'antibiotique le plus fort au monde chimique. Donc الثوم مضاد حيوي فتاك بالجراثيم 100 خطره قوى من اقوى المضادات الحيوية الموجودة في ال pharmacie. Donc والثوم ربي اللي صانعو وممتاز وصالح بزاف د الحوايج. الثوم بعدا كان déjà كنا قلنا شحال هادي. وموجود. هي غير موجود. وموجود. منين كان، شوف الاوبئه، ياك؟ منين كانت الاوبئه، شكون اللي كان تيحافظ على هذوك الرهبان اللي كانوا مقابلين الناس اللي مرض وكل شيء، ياك؟ الناس تيمرضوا، هما ما تيمرضوش. علاش؟ تيدير الشريط ديال الثومه وتيتكاها وتيدير الشريط ديال البصله. البصله، l'oignon، antibiotique naturel، مضاد حيوي فتاك بالجراثيم وضد الالتهاب، نفس الشكل l'ail، الثوم. Mais اهم حاجة فيهم بجوج ضد الفيروس. خلي الميكروب، الفيروس قليل اللي تيداوي واللي يفتك به وكل شيء. الثوم ممتاز. اذا هاد الثومه هناتنا. دائما نرجعوا للدراري الصغار، شي حوايج بساط فعالين. اش غنخسروا الا ناخذوا؟ L'essence ديال l'eucalyptus، الروح ديال l'eucalyptus، الروح الطياره. C'est un bronchodilatateur. ماشي غير bronchodilatateur، تعطي الفيروس. هادشي اللي تنعرفوا عليه. شوف شوف، مثال بسيط، في هذا الاستوديو حنايا غنجي نهز vapeur، رش جوج رشات، كل الفيروس اللي كاين في l'air ambiant يطيح raide mort. Donc تيعقم. انا عقمت هذا. عجيب. راني قلتها، les hôpitaux، السبيطارات تيكون فيهم مشاكل كبيرة وتيكون فيهم des germes، des microbes، تيكون بزاف. الناس تيدخلوا باش يتشافى، غيفتح يتشافى، تيتشافى من ذاك المشكل اللي دخل عليه، تشافى منه. الطبيب دار اللي عليه وكل شيء دار وكل شيء زوين وكل شيء ممتاز، mais الا chopé un microbe من تماك، حيت هذيك هي بلاصة الميكروب، لا هي ولا الحمام ولا داك الشيء البلايص. اذا باش على الاقل نتفاداو من هذه المشاكل، يديروا غير essence d'eucalyptus يرشوه، قتلوا الميكروب، قتلوا الفيروس، et en même temps حلوا الشعاب وخلاو الاكسجين يدخل و combattre. شتي الريحة د l'eucalyptus، غير الشمان ديالها ينزل السكر، ضد ال diabète، راه فيه بزاف د الحوايج هذاك. Donc اش غنخسروا؟ نقطة نحطها لولدي في حوايجو على اليمين على اليسار ونصيفطو للمدرسه، انا حميته. في البيت اسيدي ما عندناش كاع حنا les، ما عندناش l'essence. دابا حنا نمشاو بعيد على كاع الديور ولا كاع الناس غيقدروا يعرفوا l'essence ولا يمشيو يشريه، ولا دابا في العروبية كي غيدير ليه؟ ولا في الجبال. Mais على الاقل يقدر ياخذ الورق ديال l'eucalyptus، وما ياخذوش الورقة الخضراء الجديده، ياخذ الورق العتيق، لا اللي كبير، طويلة وخضراء مغلوقه، اللي قديم، اللي قديمه، ماشي بحال الجديد. دابا مثال بسيط، الا جينا نهضروا على العيالات، ال vergetures وال cellulite، خاصهم ياخذوا le lierre grimpant، ياك؟ اللي هو اللوايه، ياخذوا الوريقات الصغار اللي يلاه باقيين خضرين وصغار ولا اللي يلاه خرجوا. بالعكس، au niveau ديال l'eucalyptus، خاصهم ما ياخذوش الورقات الصغار الخضرين اللي يلاه، خاص ياخذ الورق العتيق، ذاك الكبيرة واللي خضراء واللي هذا. Alors يشدوا واحد الكمية حفنه، يلوحها في طنجره، في كاسرونه، فاش ما بغى، يزيد الماء، يعطي العافيه، غير يتبخر، يبدا la vapeur يتبخر في الدار، الدار كلها تعقمات وتشم غير ريحه l'eucalyptus وريحه زكيه. دابا هضرنا على l'eucalyptus، وتصور يزيدوا فليو، يزيدوا مرددوش، يزيدوا الزعتر في نفس الطنجره. ماشي ولا بد حتى يكون عندنا l'essence d'eucalyptus او يكون عندنا الورق l'eucalyptus. جميع النعانع فعالين، السالمية فعاله، عندنا بزاف بزاف الحوايج اللي فعالين. ومنهم حنا المغاربة اش يقول لك؟ جات الرحبه ديال فليو وتروح. ما يمكنش. اش خاسرين؟ الزعتر موجود في كل دار، موجود عند كل عطار، كل عشاب. الشيبة هي موجوده. الشيبه، l'absinthe، الله يعطيك الصحه، راه من la famille de l'artémisia. Alors غير الشيبة ما تفوتش واحد المقدار، sinon elle devient toxique. Donc هادشي علاش غنتكلموا نيت اليوم، لانه الاعراض الجانبية ديال بعض الاعشاب اللي حنا عندنا كنديروا فيها استعمالات يوميه. نكملوا الوصفة ديالنا. Voilà، خلينا ندخلوا في المعقول دابا، البروديه الناس. Alors هاد الوصفة اللي غنقول راها فعاله، راها ممتازه، ما يتخادوا من الدراري من 12 عام للفوق، ماشي قل، وصالحين للبالغين والكهال وكل شيء. وهاد الوصفة صالحه ماشي غير للرواح والبروديه وكل شيء، صالحه حتى للضيقه وغير الضيقه، وقصور تنفسي وكل شيء. اول عشبه، حنا المغاربة تندواو باش تداوي بالاعشاب الطبيه، لا، العربية الاسلاميه، الزعتر، l'origan هو الاول. تداوي بالاعشاب الطبية المغربية والمعرفة الشعبيه، le marrube، le marrube blanc اللي هو مريوت. La pharmacopée occidentale، العشبه رقم 1 c'est la marjolaine اللي هي مرددوش. Déjà حنا جبدنا الزعتر ومريوت ومرددوش، ويلا كنا تنهضروا على l'eucalyptus. احنا déjà عندنا اربعة العقاقير او الاعشاب اللي مهمه. خزامة ممتازه، خزامة لا خدينا غير هادو راهما فعالين بدرجة خياليه. اش كنا قلنا قبل اخويا زكريا؟ L'Ammi majus، لا، l'Ammi visnaga. L'Ammi visnaga هي البشنيخه. Alors البشنيخه c'est un bronchodilatateur، تتحل الشعاب وتخلي الاكسجين يدخل. Donc البشنيخه دخلت لينا الاكسجين الريه، ياك؟ والزعتر حتى اليازير فعال، mais هضرنا دابا على الزعتر وعلى l'eucalyptus وعلى مرددوش وعلى مريوت، ياك؟ فعالين بدرجة خيالية ضد اغلب مشاكل الرئه، منهم الرواح، منهم الضيقه، ومنهم نمشيو même les pathologies lourdes، ياك؟ هذوك فعالين، surtout مريوت.